حل معادلة الدرجة الثانية بطريقة إكمال المربع. العبارة س تربيع زائد 6 س زائد 9 تمثل مربع كامل. لنفرض أن الحد الثالث غير موجود، أي أن العبارة على الصورة س تربيع زائد 6 س زائد المجهول. كيف نوجد الحد الثالث؟ لكي نوجد الحد الثالث نتبع الخطوات التالية. نوجد نصف معامل س وهو 6، حيث أن معامل س كما نرى هو 6، نصفه يساوي 3. ثم نربع نصف معامل س فيصبح 3 أس 2 أي يساوي 9. لكي تصبح العبارة س تربيع زائد ب س مربع كامل فإننا نتبع الخطوات التالية. هذه هي القاعدة. نوجد نصف معامل س وهو ب فيصبح ب على 2، نربع الناتج يصبح ب على 2 الكل أس 2. وهذا هو الحد الثالث، أي أن س تربيع زائد ب س زائد نقط يساوي س زائد نقط، حيث أن المجهول هو ب على 2 الكل أس 2، ويصبح الناتج س زائد ب على 2 الكل أس 2. مثال: أكمل العبارة س تربيع ناقص 8 س إلى مربع كامل. الحل: نوجد نصف معامل س وهو 8، فنحصل على 8 على 2 يساوي 4. نربع نصف معامل س فنحصل على 4 أس 2، فيكون الناتج الحد الثالث يساوي 4 أس 2 س تربيع ناقص 8 س زائد 16. مثال آخر: حل المعادلة س تربيع زائد 4 س ناقص 12 يساوي 0 بطريقة إكمال المربع. الحل: س تربيع زائد 4 س ناقص 12. كما نرى أخذنا الحد الأول والثاني ضعناهم في الجانب الأيمن، ونضع ال 12 في الجانب الأيسر بإشارة مخالفة. نعتبر الحد الأول والثاني ينقصهم الحد الثالث لكي يصبح مربع كامل، بإضافة نصف معامل س تربيع، حيث أن معامل س 4، نصفه 2 الكل تربيع يصبح 4 للطرفين. نضيف هنا 2 أس 2 ونضيف الجانب الأيسر 2 أس 2، فيصبح الناتج النهائي س زائد 2 الكل أس 2. هذا هو الجانب الأيمن، والجانب الأيسر يصبح 16. بأخذ الجذر التربيعي للطرفين، جذر س زائد 2 الكل أس 2 يساوي 16. هناخد جذر الجانب الأيمن وجذر الجانب الأيسر. جذر الجانب الأيمن يصبح س زائد 2، وجذر الجانب الأيسر يصبح موجب أو سالب 16. إذن هذه المعادلة لها حلان: إما أن س زائد 2 يساوي موجب 4، وفي هذه الحالة فإن س تساوي 2، وإما أن س زائد 2 يساوي سالب 4، وفي هذه الحالة س تساوي سالب 6. إذا مجموعة الحل تساوي 2 وسالب 6. مثال آخر: س تربيع ناقص 6 س زائد 5. لحل المعادلة بطريقة إكمال المربع كما تعرفنا سابقا، نخرج 5 في الناحية الأخرى فيصبح الناتج س تربيع زائد 6 س تربيع ناقص 6 س يساوي سالب 5. الحصول على الحد الثالث هو المجهول. نصف معامل س كل تربيع، نصف الستة 3 الكل تربيع تصبح 3 أس 2 لإضافتها للطرفين، يصبح الناتج س ناقص 3 الكل أس 2، والجانب الأيسر 3 أس 2 9 سالب 5 يصبح الناتج 4. ويأخذ الجذر التربيعي للطرفين
يصبح الناتج س ناقص 3 يساوي موجب أو سالب 2. إذا هذه المعادلة لها حلان، س ناقص 3 يساوي 2 أو س ناقص 3 يساوي سالب 2. يبقى س في هذه الحالة تساوي 5. هنودي 3 الجنب التاني، موجب 3 يصبح الناتج 5. وس ناقص 3 يساوي سالب 2، هنودي السالب 2 الناحية الأخرى فتصبح موجب 3 ويصير الناتج س تساوي 1. إذا مجموعة الحل هو 5 و1.